وجوه طيبة قد أصبحت منعمة بأوامر الله وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام. وهذا الصباح يعطيه الله فقط للمميزين والخواص. فمن الناس الآن من يجلس على القهاوي، ومن يذهب إلى الحدائق، بينما اختصكم الله تعالى فأجلسكم في حظيرة قدسه. أنا جليس من ذكرني، وهذا توفيق ما بعده توفيق من الله جل في علاه. أريد اليوم أن أطرح عليكم موضوعا في الأصول، لأن على أصولها تنبت الأشجار، على أصولها تنبت الأشجار والثمار، فإذا لم يكن هناك أصل تبنى عليه انهدم البناء وزال. الموضوع كما طلب الإخوة الكرام هو في آخر موضوعات علم الأصول، التقليد، وهي صرعة العصر وقضية العصر ونهاية العصر. يجب أن تعلم أولا أن تاريخية زمن الأئمة في القرون الثلاثة الخيرية كان في رفض للتقليد. نقول لا تأخذ بقولي، وإنما خذ الحق. إن رأيت في قولي الحق فخذه، وإلا فاضرب به عرض الحائط. لم يكن هناك تقليد، كان هناك رفض للأئمة الأربعة عن قضية التقليد في الفروع الفقهية. يعني هذه المسألة يمكن أن أقسمها لك لكي تطلع على جليتها إلى قسمين: التقليد في الأصول والعقائد والأحكام القطعية والحلال والحرام. هذه لا يجوز التقليد فيها أبدا. في صفات الرب، في ما يتعلق بالعقيدة والتوحيد، ما في تقليد. يجب أن تعرف الحق بنفسك. مع أن صاحب الجوهرة في العقيدة فصل في هذه القضية الإمام الباجوري وأنقذنا من ورطة كاد العالم الإسلامي كله أن يكفر بسببها. قال لك ما في تقليد بالعقائد، لكن حط لك قيد. قال إن كان عندك أهلية الاستنباط واستخراج الأحكام من مظانها، أما إن كنت عاميا وطالب علم ولسه لا تعرف، فقد أنقذك من الورطة. يأخذ العلوم من الأستاذ ما بيعرف أحكام العقيدة، تعلمها يكون مقلدا، ثم بعد أن أخذ العلم أصبح عارف بالله. هل تسمعون العارف بالله فلان؟ أي
الذي عرف الله عز وجل بحسب الإمكان، ثم ينتقل إلى الدرجة الأخيرة، بصير الإمام الأشعري والماتريدي، يعرف الحكم مع دليله. ما الفرق بين التقليد والاتباع؟ بدك تعرف الفرق حتى تميز نفسك أنت مقلد ولا متبع للهادي، اللهم صل عليه. التقليد معرفة الحكم من غير دليله. أقبل منك قولك بلا حجة، بدون دليل. بينما الاتباع أن أقبل قولك وأطلع على دليلك. لذلك يسمون أتباع، لأنهم عرفوا الأدلة مع الأقوال. هذا لتتوضح الفكرة. الأمر الثاني، ما هي مشروعية جواز التقليد؟ لكل مسألة دليل. رب العزة في كتابه عندما أرادك أن تتعلم حكما ماذا قال لك؟ قال: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم تحسن حضرتك تقول لي فاسألوا أهل الذكر من أجل التقليد ولا من أجل ماذا؟ من أجل أن أعرف الحكم فأعلم به، أعمل به. فهذا دليل التقليد. فاسألوهم لتعملوا بقوله. هذه دليلة التقليد. طبعا نحن في التقليد أمام طريقين: جائز ومذموم. ليس كل التقليد جائزا. بدك تعرف أن التقليد في العقائد ممنوع، مذموم. يجب أن تعرف المسألة بدليلها. الأمر الثاني الذي يجب أن تعلمه التقليد الجائز، اللي هو تم عن طريق الاجتهاد. اجتهاد في المسائل، وبيطلع معه الحكم الشرعي عن طريق استنباط. مين هو اللي بنسمح له يقلد؟ مو كل الناس بنسمح لها تقلد. هلا المجتهد اللي عنده أهلية استنباط الأحكام من أصولها يتركها ويذهب ويقلد؟ ما بنسمح له. المجتهد لا يكون مقلدا. المجتهد لا يقلد المجتهد. لذلك في قصة حلوة كتير تنبسطوا أنتم منها، هي بنقلوها بالملح. قال سيدنا الإمام الشافعي راح وزار العراق مرتين، طلع العراق مرتين. بمرة من المرات زار قبر سيدنا الإمام أبو حنيفة، وأراد في حضرة القبر أن يصلي الفجر.
فقال صلى الفجر واستحيا أن يقنت في الفجر دعاء القنوت كرمال سيدنا أبي حنيفة. قصة حلوة تدل على الاحترام، احترام الأئمة بعض، لكنها كذب وغير صحيحة، لأن القاعدة تقول المجتهد لا يقلد مجتهدا. إلا إذا كان أعلم منه. شو فرقين رائع. لذلك الإمام أحمد بن حنبل الله يرضى عنه كان يسأل في المسألة فيقول فيها قول الشافعي وكفى به. سيدي في زمننا كل واحد يقول أنا مجتهد، أنتم تقولون نقلد فقط المجتهد لا نقلد غير المجتهد. في زمننا إيه نعم، كل واحد يدعي أني مجتهد. كلنا تعالوا أخذنا الأحكام عن المجتهدين والآن هي منقولة نقلا. الآن الموجودون في عالمنا نقلت المذهب وليس من أهل الاجتهاد، فجزاهم الله خيرا أن نقلوا إلينا هذا العلم، أما ما غير مجتهدين. في تقليد محرم ثاني، في تقليد مو ضروري يكون مجتهد حتى يحرم عليه التقليد. نحن عندما نقلد الرؤساء والملوك بنكون ارتكبنا محرم، لأن هذول مو علماء شرع، مو مجتهدين. ربنا إننا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. لما بيسمع كلمة أبوه ويطيع والده ويترك الشريعة، إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم لمقتدون. ممنوع هذا الكلام، ممنوع. ثم النوع الثالث من التقليد المحرم أن تظهر الحجة معي فتتركني وتقلد من ليس بحجة. ما مسموح، لأنك تبينت الحق فليس لك أن تعدل عنه. هذا فيما يتعلق بأنواع المحرم، تقليد المحرم. لماذا التقليد رفضه الأئمة الأربعة؟ ليه كان التقليد مرفوضا 300 سنة؟ قال لأنه عطل العقل، صرنا تبع، ما عاد شغلنا عقلنا، لذلك حرموا وقتها التقليد. المسألة الهامة التي يجب أن نستعرضها، لما أنا طلع لي إني قلد، هلا نحن على فكرة نحن اسمنا مقلدين. فقير عندي 125 مؤلف، اسمي مقلد للذات. نحن مقلدين.
قبل الأئمة الأربعة ما كان في تقليد، لكن بعد الأئمة الأربعة في القرن الرابع الهجري بدأ التقليد، سمحوا فيه. وكلكم يحفظ، أنا متأكد من قلد عالما لقي الله سالما. قاعدة في تقليد الفروع الفقهية، سمحوا بتقليد لكن شرطين ومطلقا. على فكرة هلا عم تدرسوا أصول أنتوا من أجمل الأبحاث المبسطة، يعني يمكن ما تحتاجوا ترجعوا لمراجع ثانية لكي تفهموا هذا البحث. أخي، عندك شرطان ليجوز لك التقليد، احملهما عني وكفى الله المؤمنين القتال. الشرط الأول أن تكون عاميا لم تحصل من العلوم شيئا. في بالشام شخصية كل علماء الشام تلاميذه، اسمه الشيخ بدر الدين الحسني، لقب بالمحدث الأكبر في الشام، عملاق بكل العلوم، وخصوصي اشتهر بالحديث. كانوا يسألوه: سيدنا شو الحكم الفقهي بهالشغلة؟ أعطينا الحكم الفقهي. يقول لهم: يابا نحن عوام، عامية، ما لنا علماء. مع كل الآلات التي أوتيها سمى حاله عامي ليبقى مقلدا. إذا لم تؤت من آلات العلم شيئا فأنت شو اسمها؟ مقلد. الشرط الثاني أن تكون عالما لم تبلغ درجة الاجتهاد، يا أما عامي يا أما نص مجتهد. هالشرطين عندها يجوز لك أن تقلد. إذن العامي هو الذي يجب عليه أن يقلد المجتهد. كنت بدي أسأل سؤال إذا معي وقت. معي وقت؟ من الذي يجوز لي أن أقلده؟ اتفقت أنه من قلد عالما لقي الله سالما. أي عالم أنا بقلده؟ هون الفكرة. هلأ هي طامة العصر. ليس كل واحد يقلد في الأقوال، هذا خطأ بين خالف فيه زلة العالم، هي خالف فيه الأحاديث الصحيحة. سيدنا ابن عباس جاء إليه رجل وقال: طلقت زوجتي 100 طلقة مع بعض، تكة واحدة. قال له: أنت طالق 100 مرة. فقال له: طلقت 3 واتخذت بال97 آيات الله هزوا. ما دخل طلقها معا
أو طلقها بالتفصيل مرة بعد مرة. أكثر من 3 ممنوع. والله يا شباب تعالوا لأقص عليكم هالقصة المزرية من هذا العالم. كاتب بالفتاوى تبعاته، له كتاب 40 كتاب 40 مجلد بالفتاوى. بالكتاب تبعه قايل الطلاق المعلق فيه كفارة لا يقع. شلون يعني؟ يعني إذا قال لمرته إذا بتطلعي من البيت أنت طالق ما بيقع، بدفع كفارة، بدفع كفارة. شو دليلك؟ قال كل يمين مهما عظم ففيه الكفارة. حديث، جاب دليل من الحديث ليثبت مسألته. إذا بتشربي كاسة المي أنت طالق. شربتها، قال له ما طلقت منك، فكفارة كفارة مثل اليمين بالله. فهمتوا؟ شو دليلك يا أستاذ، يا عالم، يا فقيه، يا عندك 40 مجلد بالفتاوى؟ قال النبي قال كل يمين مهما عظم ففيه الكفارة. طلع هالشيخ كذاب، حرف الدليل. شو الدليل الصحيح؟ كل يمين مهما عظم ففيه الكفارة إلا الطلاق والعتاق. إلا بالطلاق، إذا قلت لها يا معلق يقع الطلاق. خان في الدليل من أجل أن يدعم قضيته. يا عيب الشوم عليه. السؤال: هل كل من هب ودب يقلد في الفروع الفقهية أم ماذا؟ قال لك يجب أن يكون عنده صفتين: العلم والعدالة. صعب تحفظون؟ العلم والعدالة. يكون فهيم بالأحكام الشرعية ويكون غير فاسق، يعني بيسموه مفتي ماجن، بيوجه الدين لمصلحته، بيكذب من شان يدعم قضيته. إذن يجب أن يكون عالما وعادلا، عنده عدالة باطنة وظاهرة، ما يكون فاسق أو جاهل، لأنه الجاهل لا يسأل اتفاقا عن العلم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. لا بقي نقطة هالقدها مشان يكمل البحث وتفتح الكتاب تبع الأصول وتقول الله يجزيه الخير عبد العزيز شرح لنا المسائل ببساطة. الله يجزيكم الخير. الله يبارك فيك. السؤال اللي يسأل: أحيانا ما بيكون عندي غير مفتي واحد،
بالبلد، وأحيانا بيكون عندي مفتي 2 3 4 5 6 مفاتي كتير. الجواب إذا كان في مفتي واحد يجب عليك أن تقلده، لأنه ما في غيره. أما إن كان هناك أكثر من مفتي، لأن المفتي هون بمعنى المجتهد، فإنه لك أن تختار بين المفتين وتقلد من شئت. شرط ألا تتبع الرخص في المذاهب. قضية خاتمة، انتبهوا، في بعض الناس شو بيقول لك؟ خلص الوقت. في بعض الناس بيقول لك باخذ أسهل شيء بالمذهب الشافعي، وأسهل شيء بالمذهب الحنفي، وأسهل شيء بالمذهب الحنبلي، وأسهل شيء بالمذهب المالكي. مذهب الأسهلية. نعم، هذا اسمه تتبع الرخص في المذاهب، وإنه لفسق في الدين. ليه؟ بيقول لك لمسة ايدي مرة، فانتقدوا ضوء على المذهب الشافعي. قال لحاله بقلد مذهب مالك، فلما توضأ لم يدلك. التدليك في أثناء الوضوء، وإجا بده يصلي، فلا صحت على مذهب مالك ولا صحت على المذهب الشافعي. هذا اسمه تتبع الرخص، لا يجوز في الإسلام، لأنه بيضيع الإسلام. إذا شرط ألا يكون متتبعا للرخص. أسأل الله لكم الخير في جميع أموركم، وأشكركم أنكم صبرتم على الفقير في هذه المحاضرة.